عرفتي شحال فرحت بزاف؟ عرفتي شنو وصلني؟ يلا حليت الاولى، عرفت اشنو وصلني. حوايج ديال la salle يا اختي. المهم اليوم غيدوز الصباح، اليوم غيدوز نهار واعر. شوفوا، غيدوز اليوم النهار واعر. عرفتي ما حليت، هانتوما يلا كنحل، يلا باقي ثلاثة ما حليتهم. يلا حليت الاولى، عرفت راه هادو حوايج ديال la salle. شوفوا، درت نضاضر. المهم غادي نبارطاجي معكم. المهم هذه هي الاولى باش نحلوهم كامل، عاد نبارطاجي معكم شنو وصلني. عرفتي شحال فرحت؟ راه ما يمكنش شحال فرحت. مريح حوايج ديال la salle ولاو كيفرحوني انايا. والله فرحت بزاف. المهم الاولى والثانية والثالثة والرابعه. المهم نحلهم كامل ونرجع لكم. المهم غنبداو بالاولى بعدا، هادي الباندا ديال الشعر كولون. شوفوا اللون ديالو كيفاش داير، شوفوا اللون ديالو كيفاش داير واعر. شوفوا راه كيتيراو هادو، شفتوا هادو راه كيتيراو هادو، ها كيتيراو. وهاد اللون تا هو هنايا. كنحل لكم هادشي والفرحه في قلبي. شوف، باندا. المهم هذا هو الاول شنو فيه. دابا غنشوفو الثاني. والله هادشي باقي ما شفتوش، يلا غادي نبارطاجي معكم ونشوفو شنو فيه. سروال، هذا سروال survêt. شوف شوف، واعر يا اختي، واو. شوف، واو، من الداخل زوين مقطع، وهادي خطير واعر، عرفتو عجبني. شوفوا الثالثة شنو فيها. شوفوا، انا كنموت على الكولونات انايا اصلا، الكولونات هما ديال la salle. وتا هادو، تا هاد السراول ال survêt العرب. لا، هذا ما نقدرش نتريني به، لا ما عرفتش راه ماتي، ولكن لا ويلي، هذا اللي شريتني به انا، ولكن زوين بقى عندي بحال ما هكا. هذا نقدر نلبسو في الصيف مع تيشورت، بحال شي حاجة بحال ما هكا. Mais ما نترينيش بيه. وها المعقول هذا ماشي تيشورت، فهمتي؟ هذا ماشي تيشورت يكون oversize ويجي حتى لهنايا، تيجي واعر. شوف عاد عندي الالوان، راه ما يمكنش الالوان. كحل واعر هذا ال noir واعر. شوفوا هذا تريك، لا ماشي تريكو. شوف، تصعب ليا tricot، combinaison. شوفوا هذا جو ما نقدرش نتريني فيه، ما كتجيني ناقصه نتريني بهذا الشيء. شوفوا هذا نقدر نلبسو في البرد ومن فوق شي manteau يجي زوين ولا شي حاجة بحال ما هكا، mais باش نتريني فيه ما عرفت نقدر، ولكن محال. ولكن واعر شتي كداير، حتى الخطير ناري. عرفتي هادشي باين كيجي في اللبسه واعر. ونبقى الكارطون الاخرى. انا فرحانة حيت وصلوني حوايج la salle. هادي شوفوا شنو فيها. هاد هما اللي قلت لكم. ايوا واعرين. شوفوا شوفوا، دايرين تلبسي بحال ما ناري واعرين. ودابا غادي نبارطاجي معكم شي حوايج وصلوني. المهم اول حاجة هادي ما قدرتش نصبر، خديت ثلاثة حيت كان فيهم برومو، خديتهم ليها. شفت بزاف الناس كيهضروا عليهم، وماما ماما شافتهم وديما كتشوفهم ديما ديما ديما، وكتقول لي كومونديهم ليا كومونديهم ليا. صافي انا كومونديهم ليها. المهم خديت لها ثلاثه. نتوما عارفين ماما بغات ضعاف، وخديت لها هذا، خديت لها ثلاثه. ايما بودي، خديت لها ثلاثة وصلني عاوتاني. صافي، وهذا فيها الملحة باش تجي la commande ثقيله. صافي كاين الملحة هنايا. وصلتني واحد الحاجة زوينه. عقلت الصباح درت لكم story، قلت لكم غنصيفط message لمولات اللحسه تصيفط لي اللحسه. صيفطت لي اللحسه مسكينه، صيفطت لي واحد الحاجة مسكينه عزيزه عليا والله. عرفتوا علاش مش كاينه ولا دورة عامرة عامرة عامره؟ غتكون واقع شي حاجة قدام، حيت عامرة بواحد الشكل خيالي، عامرة بزاف والشمس، وانا لابسه هذا سخون يا ربي. يا ربي كنا كنحلم. والله l'autoroute عامر عامر بزاف، غتكون واقع شي حاجة قدام. الله يستر يا ربي تحفظ. تفوت غير الصحة وتجي في الحديد، ماشي مشكل، تفوت غا والله تفوت غير الصحه. كيصيفطوا لي دابا شي دريات ميساجات كيقولوا لي واش ما بقيتش باغا تبيعي الطوموبيل؟ لا، مع احترام، لقيت الشاري وجا شافها وتفاهمنا على كل شيء، في اخر لحظة ما بغيتش. راه سير اخويا انت الاول. صحاب الماطر انا كنحترمهم، مع احتراماتي كنحترم صحاب الماطر اختي، هما الاولين. سمعتوا؟ ما بقيتش باغا نبيعها الطوموبيل اختي، ولفت، زوينه، جات معايا، كديني فين ما بغيت. راه كاين اي طوموبيل نديك فين ما بغيت، ولكن هادي بالضبط لا، ما بغيتش باغا نبيعها. حسيت براسي ولفتها بزاف. ما والله عرفتي الشاري لقيتو، جا عندي واحد الدري شافها صافي عجباتو، قال لي صافي غناخذها من عندك. يلا كنا نتكاتبوا، نقول ليه اسمح لي يا خويا، قال لي ماشي مشكل. انا طلعت براوشه، ولكن اختي ما قديتش والله ما قديتش. عرفت كسيده والله. هذاك الشيء اش كانت l'autoroute دايرة واقفه. دابا l'autoroute صافي طلقات، كانت كسيده، اربعة طوموبيلات مصادفين، الله يحفظهم يا ربي. شي قلت لكم تفوت غير الصحه، والله تجي في الحديد عادي، تفوت اختي غير الصحه، ما بغات تجي في الفلوس، تجي في الحديد، تجي في اي حاجة كما كان النوع ديالها، تجي في الصحة وصافي. دابا l'autoroute.